قفوا بخوف من الله وانصتوا لسماع الإنجيل المقدس. فصل شريف من إنجيل معلمنا ماري لوقا البشير والتلميذ الطاهر، بركاته على جميعنا آمين. من مزامير تراتيل معلمنا داود النبي والملك، بركاته علينا آمين. الجبال تبتهج أمام وجه الرب، لأنه أتى ليدين الأرض، يدين المسكونة بالعدل والشعب بالاستقامة. هللويا. وفي ذلك اليوم جاء فريسيون قائلين له: اذهب واخرج من هنا، فإن هيرودس يريد أن يقتلك. فقال لهم: امضوا فقولوا لهذا الثعلب: هانذا أخرج شياطين وأتمم الشفاء اليوم وغدا، وفي اليوم الثالث أكمل. ولكن ينبغي لي أن أعمل اليوم وغدا وما يليه، فإنه لا يهلك نبي خارجا عن أورشليم. يا أورشليم يا أورشليم، يا قاتلة الأنبياء وراجمة المرسلين إليها، كم مرة أردت أن أجمع بنيك كما تجمع الدجاجة فراخها، ولم تريدوا. وذا بيتكم يترك لكم خرابا، وأقول لكم أنكم لا ترونني منذ الآن حتى تقولوا: مبارك الآتي باسم الرب. والمجد لله